ايوه، نحن طول عمرنا ماشيين هيك هيك صرنا ماشيين، نحن ما نحن ما هيك. ايوه، السلام ورحمة الله وبركاته. شو هالحكي هاد؟ خبرك أكيد؟ يلا توكل على الله. شو هاد؟ يا ربي دخيلك، والله عم نمشي الحيط الحيط ومنقول يا ربي ستر. مفاجآت مفاجآت عم تجينا، مفاجآت هيك. يا الله، طحنوهم طحن، طحنوهم طحن. الو، لك اشو هالحكي هاد؟ يا خير ان شاء الله. نعم ان كان صحيح. لك انت متاكد يا ابن اخوي؟ متاكد من هالخبر؟ يلا توكل على الله، توكل على الله يا رب. يلا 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 يلا، طحنوهم طحن كمان كمان، هو طحن. لا حول ولا قوة إلا بالله. ها كمان ها، نحن كل مين بياخد أمي ما بقول له يا عمي. هاي كل واحد بياخد أمي أنا بقول له يا عمي، أنا ماني مع حدا. أيوه. لكن وين رايح كمان؟ ما ضل عنا غيرها. توقع يعني عمش كنا رحنا. ما ضل غيرها. وكلوا الله.